देती हूँ। يا من صليت بكل الأنبياء يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام ومحمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد يا من صليت بكل الأنبياء يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله أمي وحبي كيتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد देती हूँ। يا من صليت بكل الأنبياء يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام ومحمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد يا من صليت بكل الأنبياء يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله أمي وحبي كيتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي